سيدنا، شوف، حنا غادي نطلعوا لسيدنا، كنعرفوا الطريق ديال صاحب الجلاله، كنعرفوها. غادي نمشيو لحدا القصر. شكون اللي موقف؟ نشوفوا العادات اللي كتهضروا عليهم، نشوفوا العادات، كتضحكوا على المواطن. لما العمرة 50 مليون في الشهر كتمشي تما، شكون اللي 500 مليون اللي مشات، انا قلت نكمل الهضره. 500 مليون اللي مشات هذه 10 شهور، 500 مليون باش ضاعت الجماعه، ودرجتو 50 مليون ديال الاصلاح، هي 550 مليون. واش هادشي دابا؟ هذا هو العدد اللي كتهضروا، هذا هو العدد. وحاضر الرئيس ما حاضرش، النائب ما حاضرش، شنو هذه المساله هذه؟ نقطه، السيد العامل كيترجع، ما كاينش الرئيس، ما كاينش النائب ديالو، عيب وعار كاع، كاين غير بني وعلي وطلع. سيد هذا الرئيس. الاستاذ، هذا انتظارنا المستقبل ديالك الاستاذ هذا. مرحبا مرحبا الاستاذ.